يلا يا نمنم اتأخرنا. حاضر يا فلفل، انا جاي اهو. انا جيت. انا فرحان جدا اننا رايحين جنينة الحيوانات وهنشوف الفيل والزرافة والاسد. وانا كمان. الحيوانات كلها وحشتني ونفسي اشوفهم. الله، فين كريم؟ هو لسه ما جاش ولا ايه؟ انا هروح اناديله بسرعة. يا كريم، كريم. انا اسف يا نني، مش هقدر اروح معاكم لان رجلي اتجزعت ومش هقدر ادوس عليها. كريم، انا زعلان قوي عشان انت مش جاي معانا جنينة الحيوانات. متشكر قوي يا نمنم على اهتمامك بيا. طيب مش عايزني اعمل لك اي حاجة؟ ليه يا نمنم؟ متشكر، روح انت بقى عشان ما تاخرش. طيب. لا، انا مش هروح الرحلة وهفضل معاك هنا. ليه يا نمنم؟ لازم تروح الرحلة عشان تشوف كل الحيوانات اللي انت بتحبها. لا، مش مهم الرحلة، انا هقعد معاك علشان لو احتجت اي حاجة اعملها لك على طول. يلا يا كريم، يلا يا نمنم، يلا عشان كده هنتأخر. انا مش هقدر اروح معاكم لان رجلي مجزوعة. وانا كمان مش هروح، انا هقعد مع كريم. مش هتقدر تروح معانا يا كريم؟ مش ممكن. يعني مش هتشوف الحيوانات، الزرافة والفيل والأسد؟ لا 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 لا، دي مشكلة وأنا لازم أحلها. معلش يا فلفل، ابقى اروح معاكم مرة تانية. طب يلا بقى انتوا عشان ما تأخروش. لا، انا مش هروح وهفضل معاك هنا. طيب خليك انت هنا يا نمنم مع كريم وانا هتصرف. ثانية واحدة. يا كريم، يا نمنم، انا حليت المشكلة خلاص.